مش على اساس اتطلقتي لانه ما بتجيب اولاد؟ ايه انا اتطلقت، بس مو لانه انا اللي ما بجيب اولاد. طيب ليش هيك عملتي؟ شايفه كل هدول؟ كل جهاز حمل منهم بيقول انه مو انا اللي ما بجيب اولاد. كل جهاز بيقول انه هو مو رجال، مو رجال. لك انت رح تموتي حالك. ليش نحن عايشين هلا؟ ما فيك تلعبي مع نبيل، والله يا وفاء بيقتلك، لك بيقتلك. فتون، انا ما عاد يخوفني الموت، اللي مثلنا اخر شيء بيخوفهم الموت. صدقيني الموت اخر همي هلا. انا والله ما عاد عم احس بوجع، انا مصدر الدم ما عاد يخوفني. لك مين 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 فينا، مين فينا هلا مصدر الدم بخوفه؟ مين؟